الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحييكم جميعا إخواني الكرام، مرحبا بكم في حوار جديد مع ضيف قديم عاد من جديد. أولا أنا أنصح اللي عمره أقل من 18 سنة يطلع من البث، لأن في سنذكر أشياء ممكن مرعبة بعض الشيء أو مفاجأة هي حقيقة يعني. فإن شاء الله يتحملنا الأستاذ ياسر، إن شاء الله يتحملنا. بداية أنا أريد أن أسأل سؤالا أيها المسلمون. كم عفوا يا شيخ، ممكن أن تعيد الكلام اللي قلته؟ أنصح الأطفال ما أعرف إيش ونقطع، عيد هذه الفقرات. نعم، قلت أنصح الذين تحت 18 سنة لا يحضرون البث لأن فيه مفاجآت وهكذا، يعني مفاجآت دموية أقصد وهكذا. المهم السؤال لكل المسلمين: أيها المسلمون، كم من مرة سمعتم من النصارى يقولون لكم دينكم دين الذبح؟ كم مرة؟ لا يعد ولا يحصى، لا يعد هذا ولا يحصى. أكيد 100% حتى ياسر يؤمن بهذا الكلام إيمانا أعمى، لأنه سمع ذلك من الكنيسة. دين الذبح دين الذبح. طيب الآن نريد أن نعرف أي دين هو دين الذبح. تمام؟ خلي الأستاذ ياسر معانا الآن. الحقيقة في قصة مذكورة في كتاب اليهود والنصارى، قصة النبي إيليا. هذا نبي متفق عليه، بل من أعظم الأنبياء عند اليهود والنصارى. طيب هذا النبي العظيم ماذا فعل حسب كتاب اليهود والنصارى؟ لا ولا شيء، بس ذبح بس مجموعة ناس. من هم هؤلاء الناس؟ القصة هذه هي قصة أنبياء البعل. أنبياء البعل. أنبياء البعل هؤلاء مجموعة ناس ادعوا النبوة وأن إلههم هو البعل، أن إلههم ماذا؟ هو البعل. طبعا بسبب هذا الإيمان، بسبب شركهم وعبدوا بعلا، فكانت النتيجة أن النبي إيليا بموافقة من الرب وأمر من الرب قتل أنبياء البعل. مش قتلهم، ذبحهم في نهر. ذبحهم في نهر. تصوروا لو هذا الأمر حدث اليوم، ماذا سيقال عن هؤلاء؟ ماذا سيقال عن هؤلاء؟ خلونا نقرأ النص. طبعا القصة مشهورة، هي قصة مشهورة جدا، موجودة في كتاب النصارى في سفر الملوك الأول، الإصحاح 18. نبدأ من الإصحاح، هي مذكورة في الإصحاح 18 من العدد، خلينا نشوف من العدد 39. العدد 39 يقول: فلما رأى جميع الشعب ذلك سقطوا على وجوههم وقالوا الرب هو الله، الرب هو الله. في العدد 40 يقول: فقال لهم إيليا: أمسكوا أنبياء البعل ولا يفلت منهم رجل. فأمسكوهم، فنزل بهم إيليا إلى نهر قيشون بكسر القاف، إلى نهر قيشون، وذبحهم هناك. ذبح من؟ ذبح أنبياء البعل. لماذا؟ لأنهم يعبدون بعلا ودعوا الناس إلى عبادة البعل. هذا قتل بسبب دين أم لا؟ طبعا النصارى دائما يقول لك حروب العهد القديم والقتل في العهد القديم لا علاقة له بالدين أبدا. لا، هي حروب يعني بسبب جرائم الناس لا، هذا ديني، سبب ديني، لأنهم عبدوا بعلا فذبحهم. طبعا عددهم كان هو كبير جدا، بالمئات، كانوا يتجاوزون 400 عددهم. صح ولا لا يا أستاذ إيليا؟ يا أستاذ ياسر، قلت لك إيليا. صح ولا لا؟ كان عددهم يتجاوز 400. نعم، تفضل كمل. صحيح ولا لا؟ كمل يا أخي، كمل مناظرتك. ما بيصير. طيب ماشي، حاضر. إذن كان عددهم أكثر من كم؟ أكثر من 400. بالله عليكم أنا أريد أن أسأل سؤالا بس:
هكذا تخيلوا، مجرد تخيل، بس مجرد تخيل لا أكثر ولا أقل، أن لو النبي صلى الله عليه وسلم مسك مجموعة من الناس لسبب فقط أنهم أشركوا، بسبب أنهم أشركوا، طبعا هم صارعين روسنا ومقلبين روسنا بقصة بني قريظة، اللي هي أصلا خيانة وحرب من الطرف الآخر وغدر ونقض العهود وقصة طويلة جدا وأسباب عديدة جدا، مع ذلك والعدد غير معروف، يعني في خلاف في العدد، مع ذلك ماسكين فيها إلى اليوم. طيب إيليا هذا ثابت النص بنص كتابهم أن عددهم 450، بنص كتابهم أكثر من 400. ذبحهم، إلا عاد إذا ذبحهم بالورد أو مش ليس بسكين، ليس بسكين يعني الله أعلم، إلا إذا كان يعني ذبحهم بورد وهكذا هذا أمر آخر. ذبحهم 450 واحد بالتمام والكمال، طق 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 عند النهر. هذا لو حدث اليوم ماذا يقال عن هذا الشخص، عن هذا الفاعل؟ ماذا يقال عنه؟ أنا أريدك أن تجيبني على هذا السؤال يا أستاذ ياسر. ماذا يقال عن هذا الرجل؟ أمريكا لو خرجت ماذا ستقول عن هذا؟ ولا الاتحاد الأوروبي ولا الأمم المتحدة التي لا تتحد إلا على المسلمين، ماذا ستقول إذا وقع أمر كهذا؟ إذا ذبح 450 واحد ماذا سيقال؟ الذي سيقال عنهم طبقه على إيليا الموجود في كتابك، الموجود في كتابك أنه ذبح هؤلاء. المشكلة ليست هنا فقط، المصيبة ليست هنا، إن في ترنيمة عند النصارى، ترنيمة يفتخرون بفعل إيليا. اسمعوا هذه الترنيمة. الترنيمة هذه اسمها صلاة المساء أو صلاة الغروب عند النصارى، وهذا الكلام نقله من صفحة الإيمان المسيحي القويم على الفيسبوك، تاريخ النشر 19 يوليو 2019. اسمعوا هذه الترنيمة التي يرددونها في الكنيسة، الكاهن والشماس يرددوا. اسمعوا ماذا تقول هذه الترنيمة. تقول الترنيمة: سبحوا الرب يا جميع الأمم، يا إيليا الكلي الحكمة، قد التهبت بالغيرة الإلهية، فذبحت كهنة الخزي بالسيف، وبلسانك ربطت السماء لكي لا تمطر على الأرض. يا سلام، هذه ترنيمة عندهم، ترنيمة اسمها صلاة الليل أو صلاة الغروب، ترددونها. لا أدري بالضبط في أي كنيسة، لكن هم في واحدة من الكنائس، واحدة من الطوائف، يعني أعتقد الطائفة الكاثوليكية أو الأرثوذكسية، واحدة منهم. تمام؟ نعيد، اسمعوا يا إيليا الكلي الحكمة، قد التهبت بالغيرة الإلهية، فذبحت كهنة الخزي بالسيف. تصوروا شيخ طالع في نص المنبر ويقول هذا الكلام، ماذا سيقال عنه؟ شيخ طالع في نص المنبر ويقول هذا الكلام، لقد ذبحت يا رسول الله كذا وكذا مثلا، لو قال ذلك يعني ماذا سيقال عنه؟ امسكوا الإرهابي بسرعة، إرهابي، الأوقاف وقفوه بسرعة، هذا إرهابي، هذا مجرم. هذا موجود عندكم، موجود عندكم في الترنيمة، افتخارا بفعل إيليا، لأن أصلا فعل إيليا هذا بموافقة من الرب وتشجيع وأمر من الرب، ولذلك لن تجدوا نصا واحدا في الكتاب المقدس يأمر أبدا أو يعني يعاتب إيليا على هذا الفعل نهائيا، لا يوجد. طبعا أنا لن ندخل الآن في نصوص قتل الأطفال وهكذا، سنكتفي بهذا، خليه يرد الأستاذ ياسر على ما طرح، وبعدين نتكلم عن قتل الأطفال. تفضل وارفع صوتك يا أستاذ ياسر. نعم. طيب، أولا أنت تقول في بداية المناظرة أن الكنيسة تعلم المسيحيين أنه قتل. الكنيسة أبدا أبدا تتكلم عن الإسلام أبدا. الذين يتكلمون هم القنواتات الذين يبحثون عن الحق والذين يضعون الحقيقة أمام الواقع، ولكن الكنيسة أبدا أبدا لا تتكلم عن الإسلام. انتهينا منها. سبب عبادة البعل أمر بقتله. أنت قريت الإصحاح من آخرته، يعني أنت قريت الآية من الرجلين، كيف ما واحد يجيب لك بقرة تذبحها من رجله. طيب أنت احكي اذبحها من راسها وشوفوا ليش. طيب هون بني كنعان اللي هم العابدين البعل، لو أنت قريت 25 اقرأ من 25. فقال إيليا لأنبياء البعل
اختاروا لأنفسكم ثورا واحدا وقربوه أولا لأنكم أنتم الأكثر، وإذا ادعوا باسم إلهكم ولكن لا تضعوا نار. طيب هم ليش قتل هذول بني كنعان؟ هم بني كنعان، بس لحظة خليني أطلع الآية، بس لحظة. شعوب كنعان كانوا هم أبشع ما أوجدت البشرية، وليس هناك ولا شعب واحد منذ بدء الخليقة كانوا أبشع من بني كنعان. شعوب كنعان بالبشاعة البشرية اللي انتجتها البشرية في ذاك الوقت، كانوا يقدمون الأطفال محرقة لإلههم. فلذلك في 25 يقول إيليا إلهم جيبوا التمثال هذا البعل اللي أنتم تعبدوه، ولكن لا تضعوا نارا، يعني ما تحرقوا أطفال قدامي، ما تحرقوا أي ذبيحة إنسانية قدامي. فأخذوا الثور الذي أعطى لهم وقربوه، وادعوا باسم البعل من الصباح إلى الظهر قائلين يا بعل أجبنا. هم يحكوا البعل تبعهم، فلم يكن صوت ولا مجيب، وكانوا يرقصون حول المذبح الذي عمل. تمام؟ فهم ذبحهم علشان بيعبدوا عبادهم خاصة فيهم، عشان في ذاك الوقت كان في عبادات كثيرة، ولكن الله أمر إيليا وخص إيليا أن يذبح هذول بني كنعان عشان هم عندهم عادة يقربوا ذبيحة بشرية لإلههم، وهذا هو خطأ أو خطيئة شنيعة عند الله لما تقدم الإنسان ذبيحة بشرية لإله. هذا هي أبشع خطيئة عند رب العالمين، أنك تقدم الإنسان ذبيحة لإله. الله لا يرضى بهذا الشيء، وهي أبشع خطيئة عند رب العالمين. فلذلك ما هي أبشع خطيئة ما سمعت؟ عفوا؟ ما هي أبشع خطيئة ما سمعت؟ أبشع خطيئة عند رب العالمين أنه الإنسان يقدم كذبيحة لإله. فهم بني كنعان أو هذول كنعانيين كانوا هم يفعلوا هذا الفعل، أنه يقدموا الأطفال أو البنات أو النساء ذبيحة لكي يرضى إلههم عنهم، البعل هذا اللي يعبدوه. فلذلك إيليا قتلهم لأنهم هم يقدمون أطفالهم، هم اللي أمر رب العالمين بقتل البني كنعان. هم 7 فقط، 7 قبائل، هم الحثيين 7 بس يعني، والفزيين 7 بس يا أستاذ ياسر، 7 من القبائل بس 7 بس 7 بس ذبحهم يا جماعة، 7 قبائل ذبحهم، قليل. نعم. لا مش في هذا اليوم، ولكن هذول اللي كانوا يقدموا الذبائح البشرية. ايه، هذول هم 7 قبائل اللي هم الحثيين والأموريين والكنعانيين والفيزيين والحويين واليبوسيين. فلذلك إيليا قتلهم لأنهم هم يقدمون الإنسان ذبيحة لإلههم، وسنثبت ذلك بنصوص، أكيد بنصوص كتابية. إذا أحببت الآن سأثبتها الآن. اثبت. طيب لو أخذنا مثلا سفر الخروج 5 وبنوا مرتفعات للبعل ليحرقوا أولادهم بالنار محرقة للبعل الذي لم أوصى ولا تكلمت به ولا صعد إلى قلبي. الله بيقول وبنوا مرتفعات للبعل ليحرقوا أولادهم بالنار. هذا فعل واحد كانوا يفعلوه، جريمة هذا الفعل. طبعا لما أنت تقدم أطفال طبعا. خليني أشوف لك هذه الصورة اللي خليني أفتح لك كاميرا. قتل الكاميرا؟ لا بعيد عني الهاتف. خلاص ماشي، ما فيش مشكلة. قل الشاهد. طيب
يعني قتل الأطفال جريمة، نسجلوها تحت خط. لا، تقدمة الأطفال محرقة امم أو فدية كإله. تقدمة الأطفال لإلههم، هذه هي جريمة عند رب العالمين لا تغفر عنها ولا يمكن أن يقبلها الله أبدا. طيب، انتهيت من ردك؟ تفضل. نعم. جميل. فإذا عفوا، فإذا القتل الإلهي لهؤلاء هم لأنهم كانوا أبشع ناس وجدت على الكرة الأرضية منذ بدء الخليقة إلى يومنا هذا. هذول كانوا أبشع ناس، ليس هناك أتوا أبشع منهم أبدا. جميل. طيب، نرد واحدة واحدة. بداية، طبعا الاسطوانة المعروفة كل ما تجيب سيرة القتل في العهد القديم يقول لك كانوا يقدموا في أطفالهم محرقة. يعني عندنا أزمنة فترات القتل في العهد القديم في كتاب النصارى تختلف. في قتل في عهد يشوع، وفي قتل في عهد إيليا، وفي قتل في عهد قتل أطفال أيضا، قتل في عهد موسى، وفي عهد صموئيل، وفي عهد داود. يعني الأزمنة تختلف، مع ذلك ماسكين نفس الاسطوانة. هم 7 قبائل اللي كانت بتقدم أطفالها بس محرقة، كرهتوهم في معيشتهم. هذه ال7 قبائل في كل مصيبة يعني كل كارثة في العهد القديم جريمة، ولكن كانوا يقدموا أطفالهم. هم 7 قبائل بلسانك أنت، 7 قبائل بس، 7 قبائل فقط. طيب، لا لحظة بس، دعني أكمل. الله يهديك يا أستاذ ياسر، دعني أكمل بدون مقاطعة رجاء. بكلام مرسل، هذا كلام. طيب، رد علي في وقتك، أنا ما قطعتك أظن. طيب، أولا لما هو قرأ الإصحاح قال إنك مسكت البقرة من الرجل، كويس إنه ما قالش مسكت الخروف، مسكت البقرة. تمام، فاسمعوني جيدا. هو قرأ الإصحاح، لم يقرأ كلمة واحدة في الإصحاح يوجد فيها أن هؤلاء أنبياء البعل قتلوا أطفالهم. ما قرأ نصا واحدا أبدا. في سفر الملوك في هذا الإصحاح يقول أن أنبياء البعل قدموا أطفالهم محرقة، لم يستطع أن يقرأ ذلك. ذهب إلى أن يقرأ في سفر الخروج هذا في عهد موسى، قصة ثانية مختلفة تماما عن أنبياء البعل. ما علاقة التي وردت في سفر الخروج في عهد موسى، ما علاقتها بعهد إيليا؟ وما علاقة، هي أصلا سفر الخروج لم يرد فيها قصة أنبياء البعل أساسا، لم يرد فيها أصلا. ولكن في سفر الخروج أنبياء البعل كانوا بيذبحوا أطفالهم. من قال لك هذا الكلام؟ أنت جبت قصة ثانية وربطتها بقصة أنبياء البعل. أنبياء البعل السبب الوحيد الأوحد لأنهم كانوا يعبدون بعلا، شئت أم أبيت. ها أنا سأقرأ عليك الآن تفسير مسيحي يقول ذلك. شوفوا تفسير القمص تدرس يعقوب ملطي، انظروا ماذا يقول: فأمسكوهم فنزل بهم إيليا إلى نهر قيشون وذبحهم هناك. اسمعوا المفسر ماذا يقول عن سبب ذبح إيليا لأنبياء البعل. لم يجيب ما جاب سيرة أبدا أطفال. يقول هذا المفسر: إذا اعترف الشعب بأن الرب هو الله، طلب منهم أي إيليا أن يرفضوا عبادة البعل. يعني هو حذرهم، قال لهم ارفضوا عبادة البعل بتنفيذ عبادة البعل بتنفيذ الشريعة. تمام؟ عيد: طلب منهم أن يرفضوا عبادة البعل. طبعا أنبياء البعل رفضوا أنهم يتركوا عبادة البعل. هو حذرهم وأمرهم، قال لهم اتركوا عبادة البعل. هم ما تركوا. ماذا كانت النتيجة؟ اسمعوا كلام المفسر: بتنفيذ الشريعة قتل عبدة الأوثان. ما قالش قتلت الأطفال، لا، قال قتل عبدة الأوثان. يعني سبب قتلهم لأنهم عبدوا الأوثان بس. قتل عبدة الأوثان والمثيرين لها. طلب قتل كهنة البعل حتى لا يعودوا فيخدعون البسطاء. اسمعوا الكلام، قال حتى لا يعودوا، يخدعون البسطاء، يعني حتى لا يعودوا ويحاولوا يجذبوا الناس لعبادة البسطاء من الناس لعبادة البعل. يعني سبب قتل إيليا لأنبياء البعل ماذا؟ حتى لا يجر هؤلاء عبدة البعل، حتى لا يجروا البسطاء معهم لعبادة البعل، فقتلهم. ذبحهم هكذا. هذا هو السبب. ما قال لا أطفال ولا غيرها. طيب، بعده ماذا قال؟ فسر، أنا ما عجبتني منه بصراحة هذه ياسر، فسر النص اللي هو موجود في نفس القصة، موجود لا تضع نارا. قال خلاص لا تضع نارا يعني معناها
لا تضعوا أطفالكم على النار. منين جبت هذه لا تضعوا أطفالكم على النار؟ النص ما قال ذلك. هو يكلمهم عن عبادة البعل، ولا تضعوا نارا على البعل، وهكذا. ما علاقة الأطفال في النص؟ هذه جبتها من عندك، ما حبيتها أبدا، هذه ما أحببت ذلك. بعدها قال إن هؤلاء كانوا يقدمون أطفالهم محرقة وهكذا. طبعا ما عنده دليل إن عبدة البعل كانوا يقدمون أطفالهم محرقة. هؤلاء الذين قتلهم تحديدا 450 الذين قتلهم إيليا وذبحهم، دائما ننسى نقول قتلهم، ذبحهم، خليني يعني دقيق في كلماتي كما جاء في النص، ذبحهم. طبعا هو على فكرة تجاهل الترنيمة الموجودة في الكنيسة التي يرددونها. تجاهلت هذه يا أستاذ ياسر، انتبه لها. تجاهلت الترنيمة التي ترددها الكنيسة فخرا بما فعله إيليا بالذبح. طيب، المهم قال إن هؤلاء كانوا يقتلون أطفالهم، يقدمون أطفالهم مذبحة وهكذا. ما أتى بدليل على ذلك، لكن التقطت منه كلمة، قال يقدمون أطفالهم للآلهة محرقة، وهذه جريمة. قتل الأطفال جريمة؟ أنت هكذا حكمت على إلهك أنه مجرم بلسانك أنت، لأن كم من مرة تم ترديد في كتابك قتل الأطفال بأمر من الرب. في سفر صموئيل ورد أمر من الرب بقتل الأطفال والرضع، في سفر يشوع، وفي سفر المزامير، وفي سفر حزقيال، وفي سفر العدد، وفي أسفار عديدة جدا جدا وكثيرة جدا جدا. الرب يأمر فيها مباشرة بأمر يأمر فيها الجنود وقادة الجنود بقتل الأطفال بالنص هكذا صراحة. النص في سفر صموئيل يقول: فالآن اذهب واضرب عماليق ولا تعفو عنهم، بل اقتل رجلا وامرأة طفلا ورضيعا، جملا وغنما وحمارا. وأنا والله بصراحة زعلان على الحمار كثير. طيب، هذه تقريبا النقاط التي هو قالها. طيب، على فرض أن هؤلاء قتلوا أطفالهم، تمام، على فرض أن هؤلاء قتلوا أطفالهم وفعلوا الجرائم. السؤال: هل طريقة قتلهم تكون بالذبح؟ إذا طريقة قتلهم تكون بالذبح، إذا مباح في المسيحية أنك تذبح، لأن الشخص هذا فعل خطأ. يعني أنت ما عادش تتكلموا عن الذبح ولا تذموا الذبح مرة ثانية. لا تذموا مرة ثانية ذبح البشر ما دام أنتم عندكم موجود الذبح وفعله نبي من الأنبياء في كتابكم وتفتخرون به في الكنيسة إلى اليوم. بغض النظر الذين قتلهم ارتكبوا جرائم، هم كانت جريمتهم هي الشرك، قتلهم لأنهم مشركين، تمام. لكن يعني هذا أن الذبح مباح عندكم لسبب أو لآخر، لكن مباح، موجود في ذبح. على فكرة، قولك إن هؤلاء الذين ذبحوا 450 الذين ذبحهم إيليا في كتابك أن ذبحهم بسبب قتلهم لأطفالهم لا ينفي وجود ذبح في كتابك. خلاص، مشينا معاك فرضا وجدلا، رغم أن هذا غير صحيح، تمام، رغم أن هذا غير صحيح، لكن مشيت معاك أنا. ما قتلوا أطفالهم. هل أنت نفيت أن في ذبح في كتابك بهذا؟ لا، لم تنفي، موجود الذبح، موجود، ونص ما زال يردد إلى يومنا هذا، وقصة تفتخرون بها، قصة أنبياء البعل، دائما تقرؤونها في الكنيسة هذه القصة. بعدين يأتونك بكل بعض هؤلاء يأتونك بكل وقاحة، ووقاحة هذه يعني محترمة بصراحة، كلمة محترمة. يقول لك الإسلام دين الذبح. أنت عندك قصة في كتابك تفتخر بها وترددها كترنيمة في كنيستك، إن يا إيليا من ذبحت أنبياء الخزي، أنبياء البعل الخزي بالسيف، وتفتخرون يا أيها المليء بالحكمة تقولون. بعدها تأتون بكل جرأة تقول دينكم دين الذبح، دينكم دين الذبح. غريب، عجيب جدا والله، الواحد لا يدري ماذا يقول. تفضل يا أستاذ ياسر. طيب، أولا أنت علقت على كلام لا تضعوا نارا. هو أصلا القصة معروفة عند اليهود، إيش اللي هم يعملون، شنو اللي كانوا يسوونه هم بالضبط، معروفة. ولكن ليش هو إيليا قال هون لا تضعوا نارا؟ هو عارف شو معنى هذا المقصد. لما يوضعوا نار راح يحرقوا جثة طفل أو أطفال عشان الإله يجيبهم. فهو عارف ليش هو يقول لا تضعوا نارا، عشان راح يصير في
اللي هو جاي يطهر الارض مشان هذا الشيء، فهو ما يريد يسوون هذا الشيء قدامه. هو قال لا تضعوا نارا، عشان اذا وضعوا نارا راح يتمموا اللي هم يسووه كل مره، يقدمون الانسان عشان الههم يجيبهم، عشان هو يقول لهم ايليا جيبوا الهكم وخليه يتكلم، خليه يرد عليكم. فهم شو راح يقولوا له؟ اوكي لازم احنا نقدم ذبيحه بشريه عشان هو يجيبنا. فلذلك هو شرط عليهم انه من دون نار، يعني من دون نار هو اختصرها انه لا تقدمون اي ذبيحه بشريه. اجبت عن هذا السؤال. بالنسبه للترنيمه صراحه انا لا اعرف الترنيمه، لا استطيع ان اجيب عليها عشان انا ما سامعها بحياتي صراحه، ما سامعها. اكيد هو لو انا رحت عليها وفهمتها راح يكون هذا المقصد اللي انا اتكلم فيه. لا موجودة، وانا نقلتها من صفحة اسمها التقويم المسيحي. لا خليني اعد لك اسم الصفحة، صورها انا عندي. انا ما انكر انه مش موجوده، انا ما نكرت انه مش موجوده، انا بس للتأكيد يعني اسمها الإيمان المسيحي القويم. هذه غلاف احنا دعنا فقط في نصوص انجيليه او نصوص كتابيه عشان ما نخرج عن الموضوع. الترنيمه يمكن الترنيمه ما اعرف انا، انت تذهب للكنيسه؟ انتبه الى تذهب الى الكنيسه؟ طبعا اذهب الى الكنيسه، ولكن ما نسمعها بحياتي صراحه. اي معناتها انت في كنيستكم انتم ممكن لا يرددونها، لكن هي موجوده، او انك انت تعرفها او سمعها، وممكن لا تريد خجلا لا تريد ان تقولها، ممكن. صدقني الله شاهد علي. طيب مش مهم لن تؤثر، يعني هذه لن تنفي وجود الذبح في الكتاب عندك. لا تنفي، عشان هي يمكن لها مناسبه معينه تتردد في هذا اليوم، يمكن. ايه الله اعلم. المهم الترنيمه هذا لا اعرفها، انا لم اسمعها بحياتي، وحتى اذا موجوده هي اكيد تفسر ما انا اقوله الان. تقديم الطفل جريمه، نعم جريمه بحد ذاتها. اذا تقدم انت اي طفل ذبيحه لاله هذه جريمه الله لا يقبلها. ولكن هل الله هنا امر الله بقتل الاطفال؟ نعم. انا شرحت من قبل هؤلاء السبع قبائل هم كانوا ابشع بشريه وجدت على هذه الارض. لا بس ممكن افهم نقطه. عفوا ممكن افهم نقطه. سمعني؟ يعني هل معنى كلامك ان انت قلت في قتل اطفال في كتابك، وان الله حسب كتابك امر بقتل الاطفال؟ هل امر بقتل الاطفال السبب لان هؤلاء القوم الذين تم قتل اطفالهم كانوا يقدمون اطفالهم محرقة، يحرقونهم؟ هذا السبب؟ لا. معناته ما هو السبب؟ ولكن هذا السبب راح اقول لك ما هو السبب، وهذا السبب اكيد مرتبط بما سوف اقوله. اذكر لنا الان سبب من الكتاب، طبعا من كتابك، بنص من كتابك، اذكر لنا سبب قتل الاطفال الذين امر بقتلهم الرب في كتابك. طبعا سأذكر لك السبب. طيب لو قرأنا هذه الآية في أشعياء: لا تعمل هكذا للرب إلهك لأنهم قد عملوا لآلهتهم كل رجس لدى الرب ما يكرهه، ما الله اللي يكرهه، إذ أحرقوا حتى بنيهم وبناتهم بالنار لآلهتهم. آية ثانية. أنا أعرف أن هذه النصوص موجودة، لكن لا ارتباط لها بقصة البعل. أنت جايب لي بسفر أشعياء. خليني بس أخلص، أرجوك. تفضل. أنا أرد عليك ليش قتل الأطفال؟ ليش قتل الأطفال؟ وبنوا المرتفعات للبعل التي في وادي ابن هنوم ليجيزوا بنيهم وبناتهم في النار لملوك اللي هذا هو الملك اللي كان. من أين تقرأ أنت؟ من أي سفر تقرأ؟ 35 إليشع. سفر إليشع. وبنوا المرتفعات للبعل التي في وادي ابن هنوم ليجيزوا بنيهم وبناتهم في النار لملوك. طيب آية ثانية
بل سار في طريق ملوك إسرائيل حتى أنه عبر ابنه في النار حسب أرجاس الأمم الذين طردهم الرب من أمام بني إسرائيل، وذبح وأوقد على المرتفعات على التلال تحت كل شجرة خضراء. طيب آية أخرى. لا خلاص كفاية، فهمنا القصد إن هؤلاء الناس في بعض القبائل، فهمنا في بعض القبائل كانت تقدم، أنا عارف هذه القصة من زمان، قلت وذكرت لك، قلت لك عارف إن في بعض القبائل كانت تقدم أطفالهم محرقة. أنا سؤالي لماذا الرب عندك في كتابك أمر بقتل هؤلاء الأطفال؟ ما هو السبب؟ سوف أجيبك وأجيبك جواب شافي، لا نقاش. أوكي جميل، جاوبنا الإجابة الشافية. أوكي. الله أمر في بعض الأحيان قتل الأطفال، وفي بعض الأماكن لم يأمر بقتل الأطفال ولا الشيوخ ولا أمر في أماكن أمر بقتل حتى البهائم حتى الشجر أي شيء. لماذا؟ لأن الله أراد أن يستأصل الشر من جذوره. لأن ليش؟ إذا قتل اليوم الآباء والأمهات، بكرة بعد بكرة لما بيكبروا الأطفال راح يرجعوا على عادة آبائهم، سوف يعيدوا ما فعله آبائهم مسبقا. فالرب أراد أن يستأصل الشر من جذوره، أن يقطع هذا الشر من جذره، حتى الأطفال أن يموتوا. لأن يمكن أنت تشوف موت هذا الطفل عذاب أو جريمة، ولكن يمكن ربك هو في قدرته أنه يمنع العذاب عن هذه الأطفال. فهو أراد الرب أن يستأصل الشر من جذوره، أن يقطع هذا الشر من الجذر، عشان لما بيكبروا هذا الأطفال لا يعيدوا ما فعله آبائهم مسبقا. ولذلك في بعض الأحيان حتى الحمير اقتلوهم. ليش؟ عشان في بعض الحمير كانوا يضعون عليهم زينة أنه يعبدوا هذا الحمير، هذا حمير تابع للإله، أنه حتى هذا الحمير يعبدوه، فحتى هذا الحمير اقتلوه وغير صالح للحياة. طيب ممكن أرد لأنك أخذت وقتا طويلا على فكرة ياسر، أخذت وقتا طويلا. أنت أخذت وقت أطول. أنا لا أنت بتطرح الشبهة، أنا لما أشرح أنا أحتاج وقت أطول. طيب كم باقي لك؟ كم تريد أكثر؟ طيب أنا خلينا نسترسل شوي، أرجو لا تقاطعني. فإذا ففي بعض الأحيان الله يأمر بقتل حتى الأطفال والبهائم، لأن بعض البهائم نقشت على أجسادهم بعض الكتابات أو بعض الرموز التي ترمز إلى إلههم، فلذلك الله شاف أنه حتى هذه البهائم غير صالحة أن تبقى عايشة، عشان لا حد يشوفها ويعمل ويأخذ ويفكر أنه شو كانوا يعملوا هذه الناس. والأطفال اللي قتلهم أراد الله أن يقبع الشر من جذوره وليس بالصالح. يمكن أنت تشوف أنه هذه الأطفال لما ماتوا يمكن تعذبوا، ويمكن الله أبعد عنهم العذاب، ماتوا طبيعي، راحوا في جنات نعيمه، الله أعلم. فالغاية منها، الغاية هي فقط أنه استئصال الشر من الجذر فقط. تفضل. طيب أنا أريد حتى لا أفهم خطأ، ياسر قال إن سبب قتل هؤلاء الأطفال حتى يتم القضاء على الشر اللي هو بين قوسين يعني الكفر والشرك يعني وأفعالهم الشركية. لا. ما معنى الشر؟ لا لأنه الشرك هو كان شرك في قبائل كثيرة في ذلك الوقت. لماذا الله لم يأمر بقتل كل هذه القبائل؟ أعطني قبيلة وثنية واحدة أبقاها بنو إسرائيل. قبيلة حتى يومنا هذا يا أخي. قلت لك أبقاها بنو إسرائيل في ذلك الوقت. بنو إسرائيل مسحوا الجميع بأوامر من الرب. يشوع لما دخل يشوع أصبح مدينة تلو الأخرى يسقطها. تمام، لكن هذا موضوع آخر. اسمعني بس خليني أرد على نقطة. أنت قلت إن هؤلاء الأطفال تم قتلهم حتى يقضي على الرب على الشر، حتى لا يكونوا مثل آبائهم. أظن قلت ذلك، يعني قتل هؤلاء الأطفال حتى لا يفعلوا الشر مثل آبائهم، صح؟ حتى لا يرثون الوراثة اللي كانوا يفعلوها آبائهم. ايه تمام، فهمت عليك. تمام. أولا هذه مغالطة منطقية
يعني بصراحة الواحد لا يدري ماذا يقول، لأن ليس شرطا أن الابن يكون مثل الأب، مش شرط. ياما من آباء صالحين وأبنائهم طالحين، وياما من أبناء طالحين وآبائهم صالحين، والعكس كذلك. يعني لا، هذا ليس تبريرا إن قتلت هؤلاء الأطفال حتى لا يكونوا أشرارا مثل آبائهم، هذا تبرير يعني ماذا الواحد ماذا يقال عنه؟ بل هذا المثال موجود حتى في الكتاب المقدس. وأنا سأسأل ياسر الآن، في ملك ذكره الكتاب المقدس، لأن الكتاب المقدس ذكر كثيرون من الملوك. ملك اسمه يوشيا في كتابك، تعرف الملك يوشيا ولا لا يا ياسر؟ نعم نعم. الملك يوشيا هذا كان صالحا أم طالحا؟ كمل مداخلتك أرجوك. لا، جاوبني حتى نمشي في الكلام واحدة واحدة. كمل أخي كمل. جاوبني، الملك يوشيا كان صالحا أم غير صالح؟ لا أعرف صراحة. ألم تقل الآن أنك تعرف الملك يوشيا؟ قارئ عنه يعني، سامع اسمه بالإنجيل كذا بس مش. إيه، المهم تصور يا إخواني، هذا الملك يوشيا هذا يضرب به المثل بالصلاح، يسمى الملك الصالح. يوشيا هذا الملك الصالح. جميل. تعالوا نشوف آباءه وأجداده، كلهم طالحين وكلهم سيئين. يعني هذا يوشيا الصالح جاء من نسل سيء، تصور، جاء من نسل سيء. إذن بنص كتابك ليس شرطا أن الأبناء يكونوا مثل الآباء. إذن ما أدراك أن هؤلاء الأطفال، لحظة، ما أدراك أن هؤلاء الأطفال الذين أنت بررت قتلهم لأنهم سيكونون مثل آبائهم، من قال لك أنهم سيكونون مثل آبائهم؟ ما أدراك أنهم سيكونون مثل يوشيا؟ آبائهم أشرار وهم أهل خير، صح ولا لا؟ مش ممكن ولا لا؟ ممكن طبعا. هذا على فكرة موجود معروف يعني تاريخيا، حتى نحن عندنا مثلا في الإسلام عكرمة بن أبي جهل، أبوه أبو جهل فرعون هذه الأمة، وعكرمة استشهد وصحابي جليل، عادي جدا، هذا معروف يعني أمر. لكن قل لي لأن الرب عندك أمر بقتل الأطفال لأن سيكونون مثل آبائهم؟ لا. طيب أنا أعطيك رأي، شوف أنا الإنسان الرحيم زين الرحيم، اسمع ماذا الحل الذي سأعطيه لك. هؤلاء الأطفال كم كان عمرهم؟ رضع عمره 2 سنين، تمام؟ الطفل يعني يتربى في العادة، ينشأ كما نشأ المجتمع الذي عاش فيه. طيب هم بنو إسرائيل أو الجماعة الذين أرسلهم الرب دخلوا وقتلوا الآباء وذبحوهم وتم الأمور. طيب أنت لا تريد هؤلاء الأطفال يكونوا أشرارا؟ اسمع كلامي يا ياسر جيدا، خذ هؤلاء الأطفال وربيهم عندك عند أهل الصلاح، عمرهم 2 رضيع، يعني لما ينشأوا في بيئة حسنة سيكونوا من يعني ناس طيبين وناس صالحين، تمام؟ يعني مثلا أعطيكم مثال عندنا نحن في قضية بني قريظة، المجرمون المحاربون بنص صحيح البخاري حاربت قريظة والنضير، يعني كانوا محاربين. المهم النبي صلى الله عليه وسلم لم يقتل الأطفال. من هؤلاء الأطفال الذين لم يقتلهم شخص اسمه عطية القرظي، اسمعوها، عطية القرظي. ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ أخذه ورباه في المجتمع الإسلامي. ماذا أصبح عطية؟ أصبح راويا ومحدثا من المحدثين ويضرب به المثال في الصلاح، وأصبح من علماء المسلمين. لماذا؟ لأنه نشأ في بيئة إسلامية. فلو فعل بنو إسرائيل مثل هذا الفعل بدل قتلهم، أخذوهم وربوهم عندهم، كان سيتغير الحال، كان سيتغير بشكل كبير. لكن اللي متعطش للدماء مش حيفكر هذا التفكير، لأن الرب عندهم متعطش للدماء. في كتابك يا ياسر في سفر إرميا يقول ملعون من يمنع سيفه عن الدم، ملعون من يمنع سيفه عن الدم، الذي يمنع سيفه ولا يسفك الدماء هذا ملعون، تمام؟ فلذلك هم متعطش للدماء، لا عشان أنهم أشرار ولا هذا الكلام اللي يردد في الكنائس وسمعه ياسر وردده. طبعا هذه إجابة القساوسة على فكرة، يعني ياسر ما جابها من عنده. إذن هذه نقطة قلتها أنت. في نقطة على موضوع الأنبياء البعد، في نقطة أخرى طرحتها وأنا ما رديت عليها،
يعني أنت والله تكلمت كثيرا، لكن أظن هذه أهم. لكن في نقطة قلت إن كانوا يقدمون أطفالهم، هؤلاء الذين قتلهم الرب كانوا يقدمون أطفالهم مذبحة للآلهة. طيب والرب ماذا فعل عندك؟ عالج الخطأ بخطأ، ذهب لهؤلاء الذين يقدمون أطفالهم محرقة يحرقونهم يعني، وأخذهم وقتلهم هو أيضا الرب عندك. يعني الرب فعل مثل فعل هؤلاء الذين تقول عنهم أشرار لأنهم كانوا يقتلون أطفالهم. الرب نفس الشيء عندك في كتابك أمر بقتل هؤلاء الأطفال، مش مرة ولا اثنين ولا ثلاثة، بل مرات عديدة. ما الحل الذي فعله؟ كما فعلوا هم فعل أيضا الرب عندك، قتلهم الأطفال، والرب عندك أيضا قتل الأطفال، بس انتهى الأمر. طيب أعطيني فرصة أجيب، تكلمت كثيرا. تفضل. طيب أنت في سؤالك ياما في أبناء آبائهم كانوا طالحين وهم صاروا صالحين والعكس تمام. طب أنا أسألك سؤال وأرجوك جاوب. أنت كيف شو رأيك بالشيعة؟ ما بهم الشيعة؟ هل تقبلهم أم هم رافضة عندك؟ أقبلهم من أي ناحية يعني؟ هل عقيدتهم يعني قصدك صحيحة؟ إيه؟ لا، ليست صحيحة. وما علاقة الشيعة بالموضوع؟ طيب ما علاقة، أنا عم أجيب لك. أنا هون لم أتكلم عن صالح وطالح، أنا تكلمت عن عادات يرثونها عن آبائهم. لماذا الشيعة مجملهم في الإجماع يضربون أجسادهم ويلطمون؟ أنت لا تقبل فيها، هل تقبل بهذه العادة؟ لا تقبلها. لماذا كلهم ورثوها عن آبائهم يلطمون ويضربون أنفسهم في السكاكين وبالأشكال؟ أنت تقبلها؟ شوف، أنا سأجيبك الآن. أولا ليس كل الشيعة يلطمون، في مجموعة كبيرة صحيح تلطم، لكن حتى لو كلامك هذا صحيح، الملك يوشيا هل كان يفعل أفعال أبيه وأجداده؟ أخي أنا لا جاوبني على هذا السؤال. أنت قلت بسبب عادات. طيب هل كان الملك يوشيا الصالح كان يفعل عادات أبيه الطالح؟ لا. أنا أتكلم عن شخص واحد، أنا أتكلم عن قبائل، عن آلاف الأطفال. كيف؟ هي الحكاية مش بالعدد. أنت قلت إن هؤلاء الأبناء، لا تغير كلامك ياسر، قلت إن هؤلاء الأبناء يرثون من آبائهم. اسمعني، قلت هؤلاء الأبناء يرثون. اسمعني، أنا أتكلم معك، أنا أتكلم بس اسمح لي. لا طيب أجيبك على هذه النقطة. أنت قلت هؤلاء الأبناء يرثون من آبائهم العادات السيئة. طيب عادة، خلينا مش يوشع بس، سليمان الملك النبي عندك، سليمان هل كان مثل أبيه داود بنص كتابك؟ لا. داود كان مستقيما في عيني الرب بحسب نص كتابك، بينما سليمان حسب كتابك مات كافرا والعياذ بالله. لكن تعبير سفر الملوك هكذا. لماذا سليمان لم يفعل عادات أبيه من شرك وهكذا حسب كتابك؟ مش يوشيا وكذلك سليمان وعدد كبير من الناس. أخي الشرك ليس عادة. الشرك والأفعال كلها، الأفعال بشكل عام. يوشيا كان صالحا وأبوه كان طالحا. أخي أنت تتكلم عن شخصان أو 10 أو 20، ولكن هنا نتكلم بآلاف. طيب أنا سأعطيك حلا الآن. يعني إذا سأعطيك حلا. واحد. ماشي، هي بالعادة صح؟ بالعادة وحسب ما يعيشون في المجتمع. يعني أنت قصدك الأطفال يعني يقومون بالأفعال حسب المجتمع الذي عاشوا فيه، هكذا قصدك صح؟ تمام. لماذا بنو إسرائيل لم يأخذوا هؤلاء الأطفال ويربوهم في مجتمعهم الصالح حتى ينشأوا صالحين بدل قتلهم؟ لماذا؟ طيب أنت تتكلم الآن عن آلاف الأطفال. يأخذوهم عادي، يأخذوهم يربوهم عندهم، ما المشكلة؟ أليس هذا أفضل من القتل؟ أخي الناس ليسوا كلهم أبرار، ليس كل اليهود أبرار. ما زال يلف ويدور. يرى أنه هؤلاء الأطفال سيشردون، الله يعرف أنه هؤلاء بالآلاف. يعني أنت ما علاقة بالآلاف أم بالمئات؟ لماذا بنو إسرائيل لم يأخذونهم ويربوهم عندهم؟ أنا أجيبك. طيب بالنسبة للبهائم والحمير، هي أيضا ستفعل عادات المجتمع. خليني أجاوبك. طب
البهائم والحمير التي أمر بها الرب، حتى تعرفوا أن هذا ليس هو السبب، لأنه بالدليل أمر بقتل الحيوانات أيضا. هل الحيوانات ستفعل عادات المجتمع أيضا؟ اسمع خلينا نجيبك أرجوك. طب أنت تؤمن الآن إذا أجيب لك 5000 عراقي خلينا نقول يزيديين وزعهم بين الإسلام كلهم سيكونون مصانون؟ مستحيل. كيف كلهم يكونون مصانون؟ واحد صار حرامي، واحد صار زنوا فيه، يمكن نحن نتكلم عن أطفال. هذا مش عارف أن نتكلم حتى على أطفال. نحن نتكلم عن أطفال أي زنا وأي حرامي. اسمعني، لما يكبروا شوي ما دام هم ليسوا بين أبيه وأمه الأصليين رضيع. أصلا الرضيع لا يعرف أمه ولا أبيه. رضع هؤلاء يا ياسر، صح قليلا. رضع عمرهم 2 أو أقل. طب خليني أجيب أرجوك، لا تقاطعني. أنت تسألني سؤال لا تضيعني. طب أنا هل الآن في مجتمعنا هذا في ناس كثير أخذوا بنت من الملجأ. نحن نتكلم عن الأطفال. اضرب بمثال على الأطفال، لا تضرب مثال بأشخاص ثانيين. اضرب بمثال على الأطفال. طيب أنا أضربك مثال على الأطفال. في ناس كثيرين أخذوا طفلة من الملجأ، لما كبرت زنوا فيها اللي رباها. زنوا فيها اللي رباها. طيب ما علاقة؟ طيب هل هذه حالة عامة؟ طب ما هو يعني قتلهم يعني قتلهم خلاص خايفين يزنوا بها يقتلوهم. يعني ما هذه التبريرات يا ياسر. يا ياسر افهم يا ياسر، اسمعني بس ياسر. لحظة يا ياسر لحظة بس. لحظة. انت بدأت تشرق وتغرب، مش فاهم الحكاية أبدا. أول شيء، هل هذه حالة عامة الزنا؟ طيب يا سيدي أخذوه وزنوا بها، أليس هذا أهون من قتلهم وهم أطفال؟ لا أكيد الله يرضى أن يأخذهم عنده. بعدين من قال لك أن سيفعلون ذلك أصلا؟ منين جبت أن هم سيزنون بهم؟ أنت منين تخترع في هذه الأشياء؟ سبحان الله. أنا أعطيك مثل، أنا ما لا تعطيني شيء إلا لما يكون حقيقي بالفعل حدث. هذه حالة ياما من الناس ربوا. أنا عندي على فكرة عندي أقرباء أخذوا أطفال صغار من دار الأيتام وهكذا، أخذوا والآن يدرسونهم ويعلمونهم. هذه حالات شاذة قليلة، لكن في الغالب يعلمونهم ويربونهم. فلذلك السؤال ما زال قائما. لماذا بنو إسرائيل لم يأخذوا هؤلاء الأطفال ويربونهم في مجتمعهم الصالح؟ ما هو مجتمع صالح على أساس مفروض أصلا، مش مجتمع زنا. الرب اختارهم على أساس الشعب الله المختار حسب كتابه. فبالتالي لماذا لم يأخذونهم ويربونهم كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم مع عطية القرظي الذي أصبح عالما من علماء المسلمين؟ لو أخذوا هؤلاء الرضع لأصبحوا علماء ممكن، أو يصبحوا صالحين، أو تتغير. لكن تقتلهم عشان لا خايف يكونوا مثل أبائهم. على فكرة حتى لو عاشوا في نفس المجتمع مش شرط يكونوا مثل أبائهم، ليس شرطا هذا. ياما من أشخاص أبائهم سكرين شربي خمر قتلة وأبنائهم من أصلح الناس. هذه ليست رد هزيل جدا جدا يا ياسر. بسرعة عشان نختم هذا الموضوع، كم مرة على الوقت لأن فيه حتى نختم بالسؤال الإسلامي. طيب تمام. لماذا لم يأخذهم الشعب الإسرائيلي ويربيهم؟ طبعا الشعب الإسرائيلي ليس معصوم عن الخطأ، هو شعب عادي كشعبنا اليوم، كشعب المسلمين، كشعب المسيحيين. هناك الصالح والحل يقتلهم. وأنت الآن طيب خليني أكمل أرجوك، خليني أكمل عشان ننتقل عن الإسلامية للسؤال. فهو الله رأى هو في رؤيته في حكمته إنه هؤلاء الأطفال يأخذهم عنده أفضل ما أنه يوزعهم بين البشرية ويخليهم. وين هذا في الكتاب؟ وين هذا في الكتاب إن الرب من حكمته رأى أنه يأخذهم وعنده أفضل منهم يكونوا عنده؟ وين هذه النص؟ هذا النص في الكتاب في كتابك؟ ما يحتاج في الكتاب. لا يحتاج. كيف ما يحتاج؟ لا يحتاج. يحتاج. نظريا يا أخي أنا أحكي نظريا. ليش تسألني سؤال؟ يجب لا، كل شيء لابد أن تتكلم به بدليل من كتابك، لا تخترع منه. لا تخترع من عندك. غير موجود. أوكي، لا تتكلم إذا بشيء غير موجود. طب خليني أعطيك اقتراح وما حبيته ارميه بالنسبة لك، خلاص أنت حر. فليش أنت تتكلم الآن عن الله في الأطفال واليهود ليس معصومين وليس هم أنبياء عشان يوزعوا بين الأنبياء فقط؟ عشان في مجتمعنا هذا في ناس كثير أخذوا أبناء من الملاجئ أو كذا، الأكثرية منهم طلعوا صالحين وكل شيء تمام، والأقلية في منهم من زنا في البنت، في ذلك الصبي، منهم اللي تشرد، منهم اللي صار زبال وأشكال، منهم اللي صار مجرم
عشان ليش فكر هم الآباء الأصليين؟ عشان هو خايف على ولده الحقيقي، فلذلك الله اختار أنه يأخذهم عنده. يمكن أنت تشوف أنه قتلهم عذاب أو شيء ما شابه، ولكن الله برحمته أنه ما خلاهم يتعذبون، هم فقط أنت تراهم يموتون لكن ما يتعذبون. يمكن الله أخذهم. تخمينات هذه، يعني تخمينات من عندك، هذه تخمينات من عندك يا ياسر. مشكور على اجتهادك، مشكور على اجتهادك. إذن ياسر، طيب فإذا الله رأى خليني أنا أخذهم عندي، أنا أفضل أربيهم. بس هذا مش موجود في كتابك، هذا الكلام هذا أنت بتخميناتك أنت. طبعا خلاص خمن لحد الصبح، مش أي واحد لن يلومك يعني ما دام ليست نصوص، هذه كلها تخمينات لا أبدا أبدا. أعطيني شيئا واحدا جبته تخمين من عندي. أنا كل كلامي إذا إسلاميات أتكلم بنصوص وأدلة، وإذا في كتابك أتكلم بنصوص وأدلة من كتابك. عمري ما خمنت في مسألة كهذه. أعطيت أمثلة. أنا لما أعطيتك على مثل الصلاح والطلاح أعطيتك أمثلة من كتابك وأعطيتك أمثلة من الإسلام. أعطيتك أمثلة من كتابك بالملك يوشيا، وأنا أجيب لك بأمثلة كمان. ما جبتش أنت بأمثلة من الكتاب، أنت من كتابك أنت بتجيب أمثلة من عندك، تخمينات. مثلا الله. طيب على كل حال فهمنا القصد يا ياسر، لأن أصبحنا ندور في نفس الدائرة دون أي فائدة. خلي الحكم الآن للمشاهد، من يعني أي كلام الذي اقتنع به سواء مشاهد مسلم أو نصراني. فهمنا أن الرب قتلهم حتى لا يكونوا أشرارا مثل آبائهم، وأنا أعطيتك رد على هذا أن مش شرط يكونوا أشرارا مثل آبائهم، وأعطيتك حل أفضل رحمة أن بني إسرائيل يربونهم. المهم عندك سؤال حول الإسلام؟ شايف لو والله عمل مثل ما أنت رديت كانوا هذول الأطفال في منهم تشردوا ومنهم طلعوا صالحين، ولكن الله حتى لو شخص واحد. لا، من قال لك هذا؟ ما زال يردد لي بنفس الكلام. من قال لك هذا؟ من قال لك إذا ربوهم بني إسرائيل حيكونوا غير صالحين؟ شيء مستفز يعني، سبحان الله يا أخي. جيب في كلام من عندي من رأسي بدون جايب لك أمثلة من كتابك على شخص جاء من سلالة ناس طالحين سيئين وهو طلع صالح، وما زلت مسكر رأسك لا في من يطلع، لا لازم كلهم يطلعوا مش صالحين. طيب على فرض ان في منهم من يطلع صالح، ماشي، يعني انت متفق معي الان، اسمعني بس، اسمعني. انت يعني متفق معي الان ان هؤلاء الاطفال اذا اخذوهم بني اسرائيل وربوهم سيخرج منهم صالحا وسيخرج منهم واحد غير صالح، صح؟ يمكن الأكثرية غير صالحين. ماشي، الأكثرية غير صالحين. لماذا لم يقتل هؤلاء الأكثرية ويترك اللي سيكونوا صالحين؟ كيف تحل هذه؟ هل تريد الله أن يقسم مثلا نصين، نص يقتل ونص ما يقتل الأطفال؟ ما شاء الله على الجواب المفحم. الحل يعني بدل ما يقسم، يعني الرب بدل ما يقسم اذبحهم كلهم واقتلهم كلهم. شكرا على الإجابة المفحمة. طبعا ماشي أوكي. أنت والله العظيم كان واقف أمام محكمة الآن، لا حبسوك مؤبد هي ياسر. هذه جريمة دولية على فكرة نقول عن الأطفال هكذا. نحن نتكلم عن رضع. إياك أن تقول ذلك في محكمة عادلة، إياك. لا يعني أنا اقترحت ومشيت معاه في اختراعات اللي ممكن الأكثرية يكونوا لا مش صالحين، بس في ناس مش حيكونوا صالحين. طيب اترك هؤلاء الذين سيكونوا صالحين، اتركهم يعيشوا يأخذوا حريتهم في الحياة، يشموا رائحة الحياة شوي. لا، اقتلهم كلهم حتى لا يقسم الرب بينهم. كيف يعني لا يقسم الرب بينهم؟ والله ماني عارف. طيب شكرا يا ياسر على الإجابة الاجتهادية هذه. في واحد يقول لك إبراهيم سألوا عن الحمير، أنا أجبت عن الحمير يا أخي إبراهيم، قلت لك الله كان الحمير تنقش على جلودهم بعد الكلام. لا يهمني، لا رد على كلامي أنا، لا ترد على أسئلة المتابعين يا ياسر، رد على كلامي أنا، دعك من موضوع المتابعين، دعك المتابعين. طبعا جاوبنا جواب يعني مقنع ومفحم يعني، وأفحمتنا يا ياسر. طيب مشكور على الإجابة الاجتهادية. أنا أجبت لك بأدلة كتابية. واضح، أدلة كتابية طبعا كانت كثيرة. المهم المشاهد كله عارف، المشاهد يستمع على فكرة ويشاهد، وشافك انك انت ما شاء الله بتجيب نصوص كتابية على انهم لو ربوهم حيكونوا مش صالحين، شاف هذا الكلام كله المشاهد. المهم خلينا نختم بالسؤال الإسلامي لأن الوقت تأخر عندي.